that was supposed to be a fast disbursing, cash transfer is still stuck somewhere. سجلت عليه ملاحظات جوهرية في الشكل وفي المضمون، والتعديلات صار فيها بدون موافقة ال World Bank. مين جرب يعدل؟ ما مين؟ أنا ما كنت مسؤول مباشر بالشغلة، كان مين كان مسؤول؟ كان في يعني برلماني وزاري. سؤال صريح، برلماني وزاري عدلوا بدون موافقة ال World Bank، ال World Bank قال لهم لكن لازم تستشيروني. عم بيتشاطروا يعني على ال World Bank انه هو كان بده يعطي هذه المبالغ للعائلات بالدولار الامريكي، ولكن بناء لطلب الحكومة اللبنانية رح يصير التمويل بالليرة اللبنانية. كفى.